السلام عليكم، رانا مع le roi de la لوبيا. ماذا بينا نتعرفوا على l'histoire تاع le roi de la لوبيا هادي، كيف بدات القصة تاعها، est-ce que c'est un héritage ولا ال succès هذا كاع la clé de réussite كيما يقول. بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم عندنا. هذه roi de la لوبيا c'est une histoire sur le magasin de البركة ديالها. هذه الحانوت هذه في عمره 56 سنة. هذا الحانوت فيها بركتها، وحنا اغنياء بهاد الناس اللي جوا هنايا. و roi de la لوبيا معروف، المورو الله يرحمه، ما كاش اللي ما يعرفش roi de la لوبيا المورو. اللوبيا هادي ما تضربهاش في 5 étoiles، في شيراتون ما تاكلش اللوبيا هادي خو. عندي تاع العجوز ومن بعد تجي تاع اللوبيا تاع كريم. انا نجي من عين دفله، لوبيا ما شاء الله، بنه spéciale، بنه spéciale ما كاش. بالك كليتها complet انا تاع المراة وما يجي ما ناكلها ماشي كيما تاع كريم. عنده سردين، سردين فين fraîche، وعنده la salade. اللوبيا تاعو معروفة من بكري ماشي من درك ولا depuis longtemps. و même السردين تاعو عنده سردين الله يبارك، اللي ياكلو ما يندمش. Alors واش رايكم في اللوبيا تاع عمي le roi de la لوبيا؟ Alors c'est la première fois اللي نجيو ناكلو عنده. Elle est très bonne، بزاف بنينه. Genre même l'endroit، القعدة et tout، c'est très bien، c'est original. معناها عجبنا الحال. Même les sardines بزاف بنان. لا لا بنينه شوية، فيها goût spécial. وان شاء الله معاودين. Bien sûr، انا نخمم شكون نزيد نجيب معايا la prochaine fois. نولي c'est sûr. C'est vraiment vraiment يعني الله يبارك vraiment بنينه خير من تاع الدار mille fois. ان شاء الله ça va pas être la première expérience، ان شاء الله نزيدو نجو la prochaine fois كيما قالت لك مع d'autres gens، ان شاء الله يا ربي نزيدو نجو. Roi de لوبيا الله يبارك غني عن كل تعريف. حنا هنا صيف وشتا، وقانيت في الشتا beaucoup plus. راك تشوف الغاشي الله يبارك، l'accueil في المستوى. L'accueil تلعب دور عند كريم هنايا خويا، تاكل عندك تاكل، ما عندكش تاكل. دار كبيرة تدخل تحسبك راك دار كبيرة. Les prix raisonnables. هذا المحل هذا يجمع كاع الناس، يجمع الوزارة وفقاقير في طاولة واحدة، شغل سيبغاني فقير قاري joueur كاع كيف كيف يجوا للمحل هذا. هذا المحل صغير بصح حنا اغنياء بهاد الناس اللي يجوا لهنايا، واللوبيا تاعنا الحمد لله فيها بركتها. هذوك كي تخرجها منا ديها منا ما توليش كيف كيف اللوبيا هذه. بنا راهي عند كريم الصنعاء، هو يقولها لكم والله ما على بالي واش هي le roi c'est le، ما كاينش اللي باطيها. وكما قال المر الله يرحمه، هاي ليك تصويرته، كما قال هو اللي كان la recette تاعو تاع اللوبيا هذه وين تروح ما تلقاهاش. والحالة الله يبارك، même l'équipage كاع ناس ملاح ولاد فاميليا. وراك تشوف لوبيا سردين حميس plat تاع l'hiver كما قال حاجة شابه الله يبارك. ال secret ديالها فيها صداقتها، هذا المحل فيه الصداقة ديالو بزاف. وهذه الصداقة بربي سبحانه، ربي هو اللي رزق في هذه الامور هذايا. والمرو خلاو صايه، لازم تكون انسان عبد البسيط يجوز منا ما عندوش لازم تعطي له ياكل. حنا هذه دايرين وهي دايرين حتى la liste نمدو لهنا، parce que نمدو نعرفوا المبلغ اللي نمدو فيه للناس. هذا المحل جمع كاع الناس. La dernière fois هادي جا الوزير الجديد تاع المجاهدين، دوك نوريك la photo ديالو. جات l'ambassade algérienne في الماريكان، جات l'ambassade ايطالي تاع البيان، جا ناصر قديوله consul algérien في باريس، جاو les joueurs، جا كيما قراوي، جاو يجيو كاع يديك. هذا المحل يرفد كاع الناس، ما بين الغني والفقير كاع متساويين هنا، ما كاش القاري ولا هنا. هذا المحل شغل يجمعهم كاع. وهاد الوزارة كان قبل ما كان ولا وزير كان يجي ياكل هنا كي كان في الجامعة وكذايا، جا يتفكر الايام ديالو وكذا، عاود جا لهنايا. وجا l'ambassade تاع la Malaisie، جات بنت l'ambassade تاع la Chine، جا هذاك اللي يلعب في الفيلم هذاك maman j'ai raté l'avion، هذاك الولد الروجي هذاك، جا cuisinier في l'ambassade امريكا le noir، جاو كاع الناس. جات غير كيما عندها خت في اللعبة شغل كاع يجوا. دوك حنا ما نقدرش كاش نمثل لك، parce que بين الانسان هذا لو هنا ولا هذا كاع كيف كيف. المحل هذا يرفد كاع الناس والحضور تاعهم كاع يديك لا باس الحمد لله. حنا الحضور هاد الناس بهاد الناس اللي احنا اغنياء. انا المحل هذا قتلو 100 مليار ما نبيعوش، انا غني بهاد الناس اللي يجوا لهنا. ولاحظ حاجة ثاني، qui m'a touché، les photos تاع les martyrs الله يرحمهم. هاد les photos هادو دير مليح في بالك، هادو ربي يرحمهم ان شاء الله، راهم في الجنه. هادو ما عملوها لناش، راهم في الجنه، ربي يبارك بهم اللي رانا مستقلين. انا كنت قاعدين نبيعوا في اللوبيا ونستقبلوا الناس خير من رانا مستعمرين وكذا. الحمد لله، جزائر كبيرة وفيها رجال ومازالها كبيره، والجزائر تبقى toujours كبيرة اخويا.